نعاود نولي لهاد الموسيقى. Décidit نعاود نولي لها، بصح راح نعاود نولي لها pendant une شغل une période تاع عام، tu vois، عام. دوكا غادي نلونسي لكم وقتاش le premier titre تاعي اللي راح يكون sur YouTube، وراح ندير carrière تاع عام نمد فيها كاع واش عندي صاحبي. إيه bye bye، سلام خاوتني العزاز. والله العظيم شوف، j'ai passé des moments مع عباد. شوف، في الراب هذا صح عرفنا زوامل، عرفنا رجال، عرفنا نساء، وعرفنا شبه النساء. راك شايف شنو حاب نقول؟ بصح وشنو عرفنا رجال quand même، راك فاهم؟ جربنا، شفنا، عشنا، درناهم كاع، درنا des concerts وحنا صغار كي كان الراب حار، كان الراب تاع الصح صاحبي. شايف شنو حاب نقول؟ ماشي لا لا صاحبي، jamais تقول هكذا يا خو. انا يا شريكي ancien جديد صاحبي، من قوة نتايا يا خو. انا نبدا تاع مازالني صغير déjà في l'âge يا خو. انا بديت الراب صغير، انت كنت كبير، دوك انت كي كبرت بانت لك انا كبرت. مازالني صغير صاحبي، قادر نضوني حبيبي وقادر شريكي. وهذا هو l'âge اللي الانسان يقدر يدير فيه boum، يخرج كل حاجه. ما بيا شهره، ما بيا buzz، ما بيا حتى حاجة صاحبي. بيا شريكي ندير كما يقول لك زعما l'objectif اللي راهو في راسي، يدير زعما الحاجة اللي راهو حابها، شغل يديرها في اطار خدمة professionnelle، ويديرها في اطار خدمة اللي شريكي بالك انا بكري كنت حابها. انا الله غالب خاوتي، متلومونيش، انا بديت الراب في وقت النيك والنيك خاوتي، ماشي دوكاتي. انا بديت الراب بكري في 2013، 2014، 2015. عبالكم شكون كان تما؟ كانت افريكا جنجل، كان عيسى، كان ساندكس، كان دادي اديا تونس، ربي تبتو. كانوا هادوما بزاف جداد هادوما صاحبي. هادو par rapport ليا، هادوما ما هادو par rapport ليا شريك شغل جداد صاحبي، صح جداد يا خو، ساهلين بزاف، parce que كان طبق معاهم زعما les bases تاع الراب تاع الصح، نقعرهم شريك، نقعرهم surtout في ال ego trip، surtout في ال clash. وهذه هي حبيبي، راك فاهمني ولد حمدي. والحمد لله عرفنا رجال، عرفنا زومل، عرفنا les anciens، بصح جدد صاحبي مازالنا صغار. قلت لك انا بديت الراب صغير، انت كنت كبير، دوك انت كي كبرت بانت لك انا كبرت. مازال صاحبي راني في l'âge.